شوفوا يا جماعة، طلبت آيس كريمات مشكلة. طبعا لولو توتو النوسي ما يدرون اني طالب الايس كريمات هذه. شوفوا اني بندخل عليهم ونفاجئهم. بسم الله، الله يستر لا يطيح الايس كريم. شوفوا لازم نفتح الباب الحين. ايش رايكم؟ ايس كريمات مشكلة، شايفين كيف؟ wow مرة حلوة. بسم الله عليكم. اصبر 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 شوي. شوفوا هذا ايس كريم فانيليا وشوكلت، وفيه وش تحت؟ افتحوا لي. لا لا توتو انت خربتيها كذا. لا يا حبيبتي. اوه انس وين الحين؟ يويو وينه؟ يويو نايم. والله يويو. كذا كذا افتح لك كذا. لا لا انس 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 لا توسخها يا حبيبي. لا يا حبيبي. يلا ها امسكي امسكي. يعني هذا حقك. ايوه هذا حقي. افتحي لها لولو، افتحي لهم. انت لا تصيرين بخيله لولو. اصبر اصبر اصبر. bye. خلاص احنا بروح انا عنكم زين، بروح منتج كذا واظبطها لكم. قاعد ترقص هذه. اصبري توتو اصبري. لا يا توتو توتو وش الرقصة هذه؟ شوفوا في ايس كريم اثنين، كنت حاسبها على عددنا انا وانتي وماما ويويو. اصبر اصبر اصبري. لا تاوي. اخر ولا تضربني، تطيح علي ايس كريم، لا تطيح علي ايس كريم. لا لا يا انس انس لا تطيح. افتحوا لي، افتحي لها انت عاد يا لولو، فكي لها. لا فكي لها الايس كريم، حطي لها ايس كريم فكيه. يلا نظبط. يا بنت الناس انت لا تكبين ايس كريم تعدمين اعداء. بسم الله نفك لها الايس كريم كذا، نفتح الايس كريم خلاص. تضحكين انت وليش ما فكيتي؟ طيب تروح تعطي ماما. راحت تعطي ماما هي يويو. طبعا ايش تسوي انت؟ شوفوا كيف. لا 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 تحطها بعيني، لا تحطها بعيني انت. هي يا ولد انت تصير عاد مرة مجنون يا انس. زين راح نجرب اليوم الايس كريمات الكبيرة. هذا والله لا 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 انس شوي شوي يا حبيبي، خذ لك ملعقة، جيبي له ملعقة يا لولو. والله لولو هذا حق بابا. اي هذا حق بابا خلاص، هذا ما تاخذون حق بابا. okay والله تاكلي توتو ازيدك عاد. هذا شوكه يا حبيبتي مو ملعقة. هذا شوكه شوكه ملعقة ملعقة. هلا شوكه تاكل فيه. اها يعني شوكه، يعني نجرب الشوكة. ايه شوي شوي يا انس لا تكب لا تكب. ايه لا تكب يا ولد. هذا حجمه عصير هذا. اوه طاح علي. صارت مجنونة توتو. والله ما شاء الله الايس كريم مرة لذيذ. هذا كاميرا هنا. هذا كاميرا هنا. نحط كاميرا هنا نجربها. شوفوا يا جماعة الايس كريم. اصبر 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 توتو. انا عندي فكرة. انا عندي فكرة. وخلا اقطع الحين. لكن هذا ماما طلبها. اها نطلب الماما. لا يا حبيبتي خلاص بس نطلب هذا. ايش رايك بالايس كريم؟ مرة حلو صح؟ عفوا. ما عجبك الايس كريم كبير، تبين ايس كريم صغير؟ لا احسن. كبير احسن صح؟ خلاص هذا حطي بفريزر خلاص، هذا حق ماما. لا انا اعطيت ماما حق خلاص حق يويو. اي حق يويو. اها شاطرة حبيبتي ما شاء الله عليك. حق يويو. لا لا معي نايم يويو. نايم يويو. بابا عندي خطة. وش خطتك يا توتو؟ يويو عنده فوق توتو انهبلت ترى يا جماعة، بعد الايس كريم انهبلت خلاص. وهذا لاعب في الدنيا لعب، شوفوا كيف اكل الايس كريم حقه. لا يا ولد، لا يا انوس حبيبي لا توسخ الدنيا، تعال تعال. لا لا تعال، لا تروح للكنب، لا تروح للكنب، تعال يا حبيبي هنا، تعال. إيه لا تزعلني. يلا هذه ما شاء الله cute ما شاء الله، قاعدة تاكل كبيرة توتو، مسوية نفسها cute. لا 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 طيحت احد انت يا ولد، ترى احطك عند غنم انت بكره. ايوه اعطونا like. لولو كل اعطينا like، كلوا. لا ما اعطونا like. ايوه خلي يعطونا like. مليون. اعطونا مليون مليار. وش مع سامة توتو؟ اصبر توتو. مليون مشترك عشان عشان مليون like. عشان نجيب الدرع الثاني. وصلنا مليون. الله والله وصلنا مليون. باقي اثنين الحين، واحد بقى الثاني. اي خلاص الثاني يوصل يا حبيبتي صح انس؟ يويو امس فاتك ايس كريم مرة حلو. تعال تعال يويو بنسوي سباق انا وياك، مين يركب السيارة هذه ومين يركب السيارة هذه؟ انا. يلا انت طيب خلاص، انت والله صاير زي ال baby. شوفوا روح ارجعوا من وراها، نبي نسوي سباق بسيط، اللي يفوز اعطيه ايس كريم بعد الغداء. okay. okay يلا 3 2 1 جو، تعالوا. okay وخرت ما تتحرك. يضحك عليها ناس. لا اصبر اصبر تصدموني. لا ارجع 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 مرة ثانية، ارجع مرة ثانية، ارجع. يلا يلا اصبر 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 لين اقول لك جو. اصبر يلا اصبر دقيقة انس، انس لا تغش، انت لا تغش. اذا تحرك يوسف تحرك انت، زين؟ تعال طالع فيه، طالع فيه. يويو يلا تحرك انت، اصبر يلا. طيب يلا يويو تعال، يلا 3 2 1 جو يويو. ايوه ايوه. اوه فاز انس، انس فاز، انس فاز. خلاص بعد الغدا ان شاء الله اليوم نجيب لك ايس كريم. هذا بيصدم اخوه، شوفوا قاعد يحط راسه. ها وشو؟ وشو؟ وشو هذا؟ يحطون رقم جواله على الشاشة. وشو تبيني اشغلك الشاشة؟ خلاص يلا بنضبط له الشاشة. وين الريموت؟ no. ها؟ ماما. مع ماما الريموت. ها وش؟ لولو. مع لولو. اي صح، يمكن مع لولو الريموت. ماما. مع ماما. اي خلاص يلا هاتي هاتي الريموت. وين الريموت؟ لولو. ها ماما ما تبي تعطينا الريموت؟ لولو. مع لولو. ندور لولو. أجي. ها انتبهوا لا تفتحون، ترى مو ترى في مويه شوي. ارجع. ايش فيك معصب؟ سحب السيارة منك. لا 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 تهاوش، لا يا ولد. لا يو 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 ما لا. يلا يو يو دفوني انا، دفوني بركب السيارة تدفوني، ايش رايكم؟ أبي. يقول ما نبي، تبي ولا لا؟ ها؟ يقول لا خلاص. وش السيارة الصغيرة؟ ورني، خلينا نشوف، خلينا نشوف. يلا هات، عطني عطني انا. لا. خايف اني اخذها. لا يو يو ايش فيها؟ حاقد علي هذا. ها؟ اي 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 اي. تدري ان انا امسكه من ايس كريم سحب عليك. لولو. شوف وش صغر السيارة. واخر يا ولد، كبر الاصبع. عمي. ها؟ لا لا لا، عطها انس، حقت انس، حقت انس، هاتها، هات فيها، الحق يا انس، الحقها. لا، أوه، رمى السيارة، طاحت عنده، شوفها. كفو والله يويو، والله يويو شاطر، شاطر حبيبي، انتبه انتبه. اي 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 اي. ها ها. لولو. لا. لولو راحت؟ لولو نايمة. سوري. سحبت على المدرسة اليوم لولو، لازم ندرس. يلا نروح الساعة 7. يا جماعة راح نجرب اليوم الايس كريمات الكبيرة. هذا والله لا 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 انس شوي شوي يا حبيبي، خذ لك ملعقة، جيبي له ملعقة يا لولو. والله لولو راح هذا حق بابا. اي هذا حق بابا، خلاص هذا ما تاخذ حق بابا. okay والله تاكلي توتي عاد. هذا شوكة يا حبيبتي، مو ملعقة. هاي شوكة، شوكة. ملعقة، ملعقة. هلا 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 شوكة تاكل فيه.